فاطمة، ارواحي، القهوة راهي واجدة. السلام عليكم، اسمحوا لي طولت عليكم. كنت نستنى فيك يا بنتي، مرحبا بك. يعطيك الصحة كي استقبلتيني. واش تسوى الدار بلا بيك يا ريم؟ دار معمرة بالذكريات تاع بكري والرواح. ريم، هادي انتي؟ خليني نزيد نخمم شوي. ريم اجري اجري، غلقي الباب، عيشه درك تجي وما لازمش تعرفوا شنو صاير. هذا شريف معاه. عاودونا مدرك. عيشه هادي دارك يا اختي، اقعدي كيما تحبي. جينا مبعوثين باش نشوفوا بنتكم ريم. ريم! عند ماما. جبت لي فريدة واحد الخبر راح يبدل لي حياتي. في هذا الدار كاين قانون لازم تحترميه. يا يما انا سمعت الهضرة وانا جيت نجري، كنت على الصباح لازم نقولها للويزه. ما تخافيش، راجلك يخليك ويروح يشوف من جهة اخرى. انا ما عندي حتى حاجة نستناها من الراجل.